ببيع الجرايد ودي لقمة عيشي. اشتري مني جورنال يا بيه، اشتري مني جورنال يا بيه، وانا هجيب عيشي. الاهرام من سمع. تحت امرك يا استاذ، تحت امرك. ايه بس في ايه؟ اصلها اخبار سخنه طازه. اضحك يا استاذ، دي اخرتها صفحه الوفيات. واضح انك شخص غريب جدا. يعني انت لا بتحب الحياة ولا بتكرهها. ايه المفتاح؟ ايه؟ بعيشها. الحياة اتخلقت عشان نعيشها، انا ما كنتش مسير ان انا اختار الحياة. والحب والكراهية ما يجتمعوش ابدا مع بعض. بس الحياة اختيار. يعني انت ممكن تختار الحياة فتعيشها، وممكن تختار الموت. في حد بيختار الموت؟ انا بقى قررت اروح للموت قبل ما هو يجيلي. تروحي للموت؟ يعني ايه؟ تنتحري مثلا؟ لا لا لا، الانتحار مش هو الوسيله الوحيده للهروب من مشكلات الحياه. ايه يا روحي؟ انا دايخة. اجيب لك عصير يا حياتي؟ لا انا عايزة ماتشا. اجيب لك ماتشا. ايوه يا حماد. ايه بنتك عايزه تنتحر عشان خليتها تروح السيما لوحديها؟ تنتحر؟ دي اكيد البنت اللي انا لسه سايبها على رصيف المترو. روحي شوفي بنتك، وزنها عدى ال 100 كيلو. يبقى مش هي. البنت التانية كانت نحيفة قوي، مش هي طبعا. استنى يا عماتي. يا استاذ انت بتخبط عليا كانك بتخبط على باب حمام، كنت عايز حاجه؟ اتفضل. لا ده سوء تفاهم بس كده، اختلاف اوزان كده. اختك صفاء مالها؟ تنتحر؟ وازاي بتسيب اختك تنزل بالبيت وهي في الحالة دي؟ معهاش تليفون، خدته منها عشان تفضل مذاكرتها. مذاكرتها؟ ما هي في الزفت الثانوية العامة. ثانوية عامة مش هي، البنت التانية أكبر من كده. كنت فين؟ بتردي على امك يا بنت؟ طب وديني يا صفاء وربي وما اعبد، لو ما جبتي مجموع طب زي بنت خالتك لاكون فرماكي تحت راسي في المترو يا صفاء. هدعك اجدعك يا بنت. سلام. عندنا فيلم اسمه الحب الأعمى الذي نظره 1.5/6 أعتقد، وده رومانسي. رومانسي؟ رومانسي؟ ألو؟ إيه يا أستاذ عصام؟ بقول لك إيه؟ عندي لك مفاجأة هتفرحك. دكتور مراد المؤلف الكبير هنا في السيما. كنا على الأقل مثلا فرشنا الأرض ورد. كنا على الأقل مثلا كنا كنا على الأقل ياسمين. مش هتسكت أنا عارف. دكتور يا حبيبنا يا فوق راسنا، مؤلفنا الكبير اقسم بالله. انت مش ناوي تكتشفني بقى ولا ايه؟ دكتور انا بعرف اعمل حاجات كتير اقسم بالله، بعرف اغني وبعرف امثل وبعرف ارقص وبعرف اعمل رز بالخلطه. رز بالخلطة؟ رز بالخلطة يا أميرة؟ تحب اغني لك الاغنيه اللي بتحب تسمعها مني؟ لا. بابا ما تنساش تاخد الدواء. ما تنساش تليفونك يا بابا. بابا هستناك النهارده في العرض. ولا أنا ليه مش فاكر الحاجات دي؟ ومين أشرقت اللي بيقولوا إنها بنتي؟ مش فاكرها. إزاي مش فاكرها فاكر بنت تانية واقفة على رصيف المترو؟ أنا هتجنن. يوه، للاسف الشباب دلوقتي اول لما بيشوفوا بنت بيقعدوا يتفحصوها بعيونهم من فوق لتحت يمين شمال، حاجه صعبه. دكتور
يا سكرة، دكتور مراد يا سكرة، سبت بيتي والعيال وجيت لك انت يا سكرة. بس انا عندي تعقيب صغير خالص على كلمة بواب دي يا دكتور مراد. اسمها الراجل اللي بيساعدنا في العمارة يا دكتور مراد. ما هو مكتوب هو. مكتوب ايه؟ الراجل اللي بيساعدنا في العمارة بين قوسين البواب. بواب تاني دكتور مراد؟ انا اعترف دكتور مراد. الو. ايوه يا دكتور اشرف. لا ده عيل جديد لسه داخل المعهد، بس هو كان مفكر نفسه يا دكتور اشرف ذكي. انا هيجي هنا من غير ما اعرف مين هو واين يكون ولماذا يقول. مفكرني ان انا هعديله الدنيا كده كوسه، حاسب نفسه ميسي. ايوه يا دكتور ثواني. ايوه يا دكتور. لا اطمن يا دكتور، هو انت سايب اي حارس؟ اعتبر انك سايب مصطفى شوبير. ايه والله يا دكتور ما تقلقش. انت لو مشيت دلوقتي وسبتني انا هرمي نفسي تحت المترو. هرمي نفسي دلوقتي وهموت وهنتحر ومش هتعرف تلحق. تعملي ايه يا مجنونه؟ قالوا بيهجر قلت وماله، يهجر بس يعيش. كده ده كلام كذب. انتوا كذابين، اوعوا تصدقوه. دول كذابين. هي ما ماتتش. هي ما ماتتش. مين اللي شاد صورة جوازنا وحط على صورتها الشارة السوداء دي؟ هي ما ماتتش. ازاي تعملوا كده؟ ما ماتتش. يا شمس ممكن تغيب. هي عارفة ان انا منتظرها على محطة المترو. ما ماتتش. اكيد دلوقتي هتدخل من باب المسرح ده. تعرفي ان انا كل يوم الصبح ابص عليها في المراية، اشوف صورتها، اشوفها حزينة عشان حزني. تصوري ان حتى وهي ميتة حزينة عشان حزني. باذن الله مش هيكون في حزن تاني، وهيجي منين بس واحنا كلنا حواليك وبنحبك. ده انا حتى يا مراد يا اخويا انا بحسدك على حب الناس ليك. مش عايز حد يحبني ولا احب حد، ولا حد يتعلق بيا ولا اتعلق بحد. سيبوني في حالي بقى. بابا نشكركم لحسن المشاهدة، وبنشكركم لحسن الاستقبال، وبنشكركم لكرم الضيافة. نشكركم بجد جدا، لأن مدينة المنصورة دايما مليئة بالمثقفين والفنانين والموهوبين الشطار قوي. فشكرا بجد، شكرا. أحب أرحب بحضراتكم اليوم في فعالية مهرجان المسرح القومي للمسرح.
دورة ال19 بالمنصورة. ويعني أحب دايما في البداية أشكر سيادة اللواء طارق مرزوق حافظ التقالية على المجهود اللي بذله والدعم اللامحدود لإظهار المنصورة في عرس ثقافي وفني أول مرة على أرض المنصورة. مهرجان متميز، العرض المسرحي كان حاجة مشرفة بصراحة، حاجة جميلة، شباب واعد. أتمنى التوفيق لكل القائمين على المؤتمر، وإن شاء الله فعاليات ختام متميزة باسم الوزارة. حابين نشكر المهرجان وإدارة المهرجان على الفرصة الكبيرة اللي هو شرفونا هنا في المنصورة، وده فرصة كبيرة جدا لفنانين المنصورة إن هم يشتركوا في الورش التدريب ويحضروا عروض مسرحية. عروض مسرحية متميزة جدا. حضرنا النهارده عرض بتاع فتاة المترو، حاجة محترمة جدا جدا جدا. طبعا الشكر الكبير للواء طارق مرزوق، لأن بسببه إن هو اللي وصل، اللي رجع تاني أصل الثقافة، رجع الفن للمنصورة تاني. المنصورة ولادة دايما بولادها، والمنصورة بلد الثقافة بلد الفن. المنصورة دايما متصدرة في كل المجالات اللي ليها علاقة بالثقافة والفنون. ونشكر القيادة الحكيمة السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي والنواب طارق مرزوق والدكتور حسين والفنان الجميل محمد رياض وكل الفنانين والممثلين يشرفوا محافظة التقالية.